السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير. قبل ما نبداو كنقول لكم تابوناو وما تنساوش ديروا جيم لا فيديو الا عجبكم. ما عجبكمش خليو جو نيم با. وكنا خلينا في لو تروازيام ديابو ديال لي زيكسيبسيون دو لا ريبرودكسيون سيكسويل بالنسبه للامبريولوجي. دونك ان شاء الله غادي تفهموا كلشي فهاد لا بارتي هادي، وغادي نبداو ان شاء الله على بركه الله ونبداو بسم الله. Donc, le cours de les exceptions de la reproduction sexuée de Madame Snaji Mftaha. Le cas de les cas d'exception de la reproduction sexuée. D'abord, les cas d'exception de la reproduction sexuée, au moins des cas les homos exceptionnels. يعني احنا la reproduction sexuée شفنا بأنه السpermatozoïde كيفاش l'ovogenèse كيفاش دايره، السpermatogenèse كيفاش دايره، وكيتلاقى l'ovule مع لو سبرماتوزويد وكي يتفيكونداو، يعني كيعطيونا زيغوت، يعني كيوقع التزاوج ما بين لو مال اي لا فيميل كيعطينا ولد. هنا في هاد لي كا دو لا ريبرودكسيون سيكسويل لي كا ديكسيبسيون، يعني هادو حالات نادره كيوقعوا اللي هما ما كيوقعوش نورمال، يعني هما في الطبيعه ديالهم راهم نورمال، ولكن ماشي داكشي اللي كنعرفو، ماشي داكشي اللي كيوقع عند كلشي، يعني دي كا اكسيبسيونيل. دونك هنا اللي غادي نعرفو كاينين 3 بوسيبيليتي دالتيراسيون. شنو هي الالتيراسيون؟ اول حاجه الالتيراسيون هي شي حاجه اللي هي انورمال، يعني الالتيراسيون شي حاجه اللي كتمشى انورمالمون، يعني ما كتمشيش في لو سونس ديالها اللي هو نيشان. يعني مثلا الالتيراسيون، مثلا نقولوا لو سبرماتوزويد كيدوز من مراحل عده. الالتيراسيون مثلا نقولوا ديال السبرماتوزويد هو انه في واحد المرحله من دوك المراحل ما غيدوش بها او لا غادا توقف، يعني هذه غادي نسميوها التيراسيون. هذا غير مثال باش انكم تفهموا شنو هي الالتيراسيون. دونك دابا ندخلوا في الكور. 3 بوسيبيليتي دالتيراسيون، يعني 3 ديال الحالات اللي هما انورمال، اللي كتوقع فيهم شي حاجه انورمال باش ما كيكملوش، او لا كتوقع بطريقه واحده اخرى. l'entrée du spermatozoïde mais pas d'amphimixie. La fusion nucléaire كتسمى la gynogenèse. شنو هي l'entrée du spermatozoïde mais pas d'amphimixie؟ يعني هي ملي كتكون عندنا واحد لوفول وكيجي لو سبرماتوزويد كيدخل في ديك لوفول ياك باش يدير لا فيكونداسيون، ولكن ما كتوقعش لا فيكونداسيون، يعني ما كتوقعش لا فيزيون نيكليير، يعني لو نيكليول ديال يعني النواه ديال السبرماتوزويد ما كتجمعش مع النواه ديال لوفول. حنا قرينا بانه باش تكون لنا واحد لو زيغوت خصنا النواه ديال السبرماتوزويد تجمع لنا مع النواه ديال لوفول باش يعطيونا واحد لو زيغوت. هنا ما كتوقعش هذه القضيه، يعني هنا السبرماتوزويد بحال شنو كيدير، يعني بحال غير اكتيفي العمليه بانه راني دخلت، بحال كي اكتيفي العمليه باش ان التزاوج يبدا، باش ان الجنين يبدا في التطور. فهمتي؟ يعني هو ما كيتدخلش في هاد لا فيكونداسيون غير بحال قلتي كمحفز ليها. حنا غنشوفوا هادشي باغ ديتاي، هما ما داكريش ان انا تحفيز، وانما كنقولها لكم كنسبق الاحداث باش نفهم لكم علاش با دو فيزيون نوكليير. وهاد الحاله هذه كتسمى لا جينوجينيز، هذه خصكم تحفظوها. ندوزو للحاله الثانيه، pas de participation du spermatozoïde et développement du seul l'ovule en organisme viable, la parthénogenèse. يعني في هذه الحاله هذه لو سبرماتوزويد ما كيكونش اصلا، ما كيتدخلش اصلا في لوفول، وهذيك لوفول بوحدها كتولي زيغوت، يعني كتولي اوف، يعني كتولي بيضاء. لوفول بوحدها ما كيتدخل فيها لا سبرماتوزويد لا والو، وهذه الحاله كتسمى بارتينوجينيز. يعني بارتينوجينيز يعني هو ان الاب بوحدو مسؤول على ان ديك البيضه كتكبر، يعني ما كيتدخلش معاه شريك واحد اخر، يعني بوحدو. يعني المراه بوحدها غتنتج لنا هذوك لي ديسوندون، يعني المراه بوحدها غتنتج لنا دوك الاولاد بلا ما يتدخل معها راجل واحد اخر او لا. انا كنحاول نشرح لكم باش تفهموا. L'altération du développement embryonnaire, production de plus d'un embryon à partir d'un seul œuf fécondé, هذه كتسمى لا بولي امبريوني. بولي شنو هي؟ هي بزاف، امبريوني هو الامبريون، هو البرعم.
ماشي البرعم بلو سونس اللي هو ستريكت، وانما لومبريون يعني هو قلنا هو داك الجنين اللي يلاه غادي يلاه كيتكون. يعني كيكونوا عندنا بزاف ديال الاجنه. يعني l'altération du développement embryonnaire شنو هي؟ يعني durant le développement embryonnaire il y en a une altération، يعني عندنا شي حاجه اللي هي انورمال كتوقع في durant le développement embryonnaire. يعني ملي كيكون كيتطور لنا داك الجنين شي حاجه انورمال اللي كتوقع. شنو هي الحاجه اللي هي انورمال؟ حنا كنعرفوا لوف لو سبرماتوزويد كيعطينا ان سول زيغوت، ان سول زيغوت او لا اوف فيكوندي كيعطينا بيضه وحده او لا زيغوت. ولكن في هذه الحاله هذيك البيضه كتنقسم وكتعطينا بزاف ديال البيضات، تقدر تكون 5 د البيضات، تقدر من بيضه وحده كيولوا عندنا 5 ولا 6 د البيضات، يعني توام، يعني كيعطيونا التوام دي فغي جومو. هذه كتسمى هذه الحاله هذه كتسمى لا بولي امبريوني. وهاد لا بولي امبريوني كتوقع عند الانسان ولكن اكسيدونتالمون، يعني كتوقع ماشي عاديه، يعني بحال اكسيدونتال، يعني حاله استثنائيه كتوقع اكسيدونتالمون، ولكن كتوقع اوبليغاتوار بالنسبه لبعض الحيوانات من كالوتاتو، يعني كتوقع عندهم ضروري. يعني في كل ولده كيولد لك 6 ولا 7، كل ولده 6 ولا 7 ولا 5، كل ولده 6 ولا 7. وين الانسان كتوقع عنده حاله نادره. هادشي اللي بغيت نفهم لكم. لا جينوجينيز بسودوغامي، نفهموا شنو هي هاد لا جينوجينيز. La gynogenèse ou le développement d'un œuf activé par un spermatozoïde sans participation du génome parental. كما قلنا بأن لوفول كتاكتيفا، يعني كيوقع لها تحفيز من طرف السبرماتوزويد، ولكن ما كتوقعش لا فيزيون نيكليير. يعني الصبغيات ديال السبرماتوزويد ما كيمتزجوش مع الصبغيات ديال لوفول. يعني السبرماتوزويد كيدخل في ديك لوفول، في ديك لوفول غير باش يحفزها كتحفيز ليها باش يبدا لومبريون يتكون. اما هو ما كيدخلش معاه الجينوم ديالو، ما تيدخلش. يعني لو جينوم كيكون 100% ديال المراه، ما كيتدخلش معها الراجل. يعني مجرد تحفيز. mode de reproduction unique de plusieurs vertébrés inférieurs les amphibiens et poissons. كتوقع عند les amphibiens وعند les poissons البرمائيات والسمك، كتوقع عنده بزاف هاد القضيه هادي. espèce unisexuée femelle pas de mâle. هادي espèce unisexuée femelle يعني كتوقع غالبا عند لي فيميل، يعني عند الاناث، و با دو بارتيسيباسيون ديال لو مال، يعني ما كيكونش عندنا لو مال. يعني كتوقع بالنسبه للعيالات هما اللي كتوقع عندهم هاد القضيه باش انهم كيولدوا لنا. انا كنذكر حنا العيالات ماشي العيالات يعني بنادم، يعني كنحاول لو سونس ديالنا حنايا بالدارجه باش تفهموا وصافي. La stimulation des ovules est provoquée par les spermatozoïdes d'une autre espèce. هنا قال لك شنو كيوقع. هاد السبرماتوزويد ما كيكونش ديال لا ميم اسبيس، كيكون اسبيس واحد اخر هو اللي كيحفزها. مثلا كيكون عندنا مثلا نمشيو دابا مثلا بالنسبه لي زونفيبيان، يعني البرمائيات. مثلا البرمائيات ناخذ لوكا ديال الجران هو كيتعتبر برمائي، يعني كيعوم في الماء وكيتحرك فوق الارض. هذاك الجران كيمشي لواحد البلايصه اللي هي فيها الماء اوميد، كيحط فيها البيض ديالو. هذاك البيض ديالو كيجي واحد الحيوان واحد اخر كيطلق لي سبرماتوزويد في الماء، ياك. هذوك السبرماتوزويد اللي كيطلقهم في الماء في داك المياه كيمشيو لعند دوك لي زوفول كيتلاقاو معاهم، ملي كيتلاقاو معاهم اي كيحفزوهم. ولكن دوك لي سبرماتوزويد كيكونوا ديال اوتر اسبيس، يقدر يكون اوتر اسبيس اوتر اسبيس من دوك لي زونفيبيان. مثلا كيكون عندنا واحد الجران ديال واحد النوع، كيجي جران من نوع اخر هو اللي كيحفز لنا دوك البويضات بالنسبه لهاد لوكا هذا اللي عطاونا هنايا. اسبيس تريبلويد يعني كتكون واحد الاسبيس اللي هي فيها 3 ان، يعني تريبلويد كتكون فيها 3 ان. Un mécanisme cytologique original permet de conserver la ploïdie. هنا un mécanisme cytologique original permet de conserver la ploïdie. هنايا شنو كيوقع؟ مثلا هذاك لونفيبيان مثلا عطانا واحد الجاميت فيها، مثلا عطاتنا لا فيميل واحد الجاميت فيها ان سول ان، يعني ان وحده، ياك.
جا لو سبرماتوزويد حفز ديك البيضه، ولكن ما دخلش الجينوم ديالو، يعني ديك ان ديال السبرماتوزويد ما دخلاتش لنا تماك، يعني غير حفزها وصافي. يعني يعني ديك البيضه راه غتكون 100% بحال بحال المراه اللي حطاتها، يعني من حيث الجينات من حيث كلشي غتكون كتشابه ليها 100%. ياك يعني لا كونسيرفاسيون ديالاش ديال لا بلويدي، يعني المراه حطاتها ان، هذيك البيضه ملي غتكبر غتبقى ان، ماشي بحال لوكا ديال الانسان اللي قلنا الراجل كيحط لنا ان والمراه كتحط لنا ان وكيتجمعوا كيعطيونا دوزان باش كان حنا كنتكونوا دوزان. عاوتاني حنا ملي كنبغيو نولدو كنعطيو عاوتاني لو سبرماتوزويد كيكون ان، عاوتاني المراه كتعطي دوزان كتعطي ان وكيتجمعوا كيعطيونا دوزان بجوج بهم. هنا في هذه الحاله هذه المراه كتحط ان كتبقى ان، حطات دوزان غتبقى دوزان، يعني لا كونسيرفاسيون دو لا بلويدي. لا بارتينوجينيز، شنو هي لا بارتينوجينيز؟ لا بارتينوجينيز قلنا هو ملي كتكون المراه بوحدها بلا بارتيسيباسيون ديال السبرماتوزويد، بلا ما يتدخل هذاك السبرماتوزويد، بلا تحفيز بلا حتى حاجه، كتعطيك هي بوحدها كتعطيك لي ديسوندون، كتعطيك الاولاد. نقراو بالنسبه لهذا لوكا هذا شنو عندنا؟ با دو فيكونداسيون با دو سبرماتوزويد، ما عندنا لا فيكونداسيون، ما كاين لا تزاوج لا سبرماتوزويد، ما كاين والو من هذا الشيء هذا. شي بوكو d'arthropodes mais aussi chez certains lézards et dans le cas du dindon، يعني بيبي هو لو داندون. ولي ليزار هما دوك كنقول لكم نسيت السميه ديالو باللغه العربيه اش كيقولوا ليه، داير بحال بوبريس، هو دوك الكبارين كيكونوا شويه كبار بحال بوبريس. غنشوف هنا التصوير ديالو واش كاينه، المهم تنوصلوا ليه. سيغتان ليزار بحال بوبريس وكيكون كبير، دوك الكبارين كيكونوا في البريه كيكونوا في الشجر. هذاك عندهم هاد القضيه ديال لابارتينوجينيز، يعني كيقدر. وكاين حتى واحد اخر عنده حتى هو لابارتينوجينيز، الا كتعرفوه تنين الكومودو. تنين الكومودو عنده حتى هو بارتينوجينيز مي ماشي اوبليغاتوار، هو عنده واقيلا فاكولتاتيف. هذيك شفتها في واحد الفيديو ونقدر نحطو لكم من بعد ولا نحط لكم لو لين الا بغيتو تشوفوا داك الفيديو. هذاك التنين الكومودو ما كيكونش الذكر كاع، ما كيتلاقاش مع النتوه، وهذيك النتوه بوحدها كتحط البيض وداك البيض كينتج لنا اولاد، يعني بلا تدخل ديال الذكر نهائيا. هنا عندنا قال لك لي زاغ دو داندو كتوقع عندهم هذه الحاله تا هما، ما كيتدخلش الذكر وكيولدوا لنا الوليدات. اي كلاسي اون فونكسيون دو كريتير كي سو كومبين كونديسيون اي سكس دو لا ديسوندون، يعني كاينين جوج ديال الحالات لي كريتير، يعني كاينين جوج ديال لي كريتير اللي كيتدخلوا في هذه القضيه هذه كي سو كومبين، يعني اللي كيتداخلوا بيناتهم. لي كونديسيون يعني لي كونديسيون مثلا كنهضروا على لو طون ليتي، لي كونديسيون ديال الجو، مثلا كان الجو بارد كان الجو سخون، كاين الماكله موجوده الماكله ما موجوداش، فهمتي؟ اي لي سكس دي ديسوندون، يعني لي سكس دي ديسوندون عندهم علاقه مع لي كونديسيون دو ميليو. يعني الا كنا يخرجوا لنا لي فيميل، مثلا لي فيميل غيخرجوا لنا في الصيف والذكوره غيخرجوا لنا في الشتاء. علاش؟ حيت في الصيف كتكون الصاد مناسب بالنسبه لي. انا عطيتكم مثال باش كنحاول نقول لكم لي كونديسيون مع لو سكس دي ديسوندون. كاينه واحد لا كومبينيزون غادي نشوفوا هاد الحالات هادو. كاينه اوبليغاتوار اي بيرمانونت، يعني كاينين بعض الحيوانات اللي عندهم هاد لا بارتينوجينيز ضروريه كتوقع عندهم هما باش عايشين، بحال ليسبيس دي فاز هذيك عندهم اوبليغاتوار، فيهم ليسبيس ديالها فيهم غير الاناث. تخيل معايا حيوان كيولد لك غير الاناث ديما، ما كاينش عنده الذكوره نهائيا في ديك لاغاس، ما كاينش الذكوره عنده، سواء اون اسبيس كامله، يعني سواء واحد النوع مثلا نقولوا الكلاب كامله عندها لا بارتينوجينيز، سواء واحد النوع من دوك الكلاب، يعني مثلا لو بيرجي المون. يعني الكلاب راه فيهم بزاف، فيهم لي كانيش، فيهم لي بيرجي، فيهم مالينوا، فيهم بزاف بيتبول، فيهم بزاف. مثلا نعطيكم مثال، انا كنحاول نعطيكم مثال غير باش تفهموا هذا الشيء راه ما كاينش عند الكلاب، ولكن انا غير باش تفهم باش تفهم نتايا شنو كنقصد لك. مثلا شدوا لاسبيس ديال الكلاب، سواء غتوقع عند لاسبيس ديال الكلاب كاملين، سواء واحد النوع من دوك الكلاب، مثلا لي كانيش غتوقع عند لي كانيش، ولكن الاخرين ما غتوقعش عندهم، غيكونوا عندهم ضروري من التزاوج. هادشي اللي بغاو يقصدوا لك هنا اوبليغاتوار اي بيرمانونت. اوبليغاتوار اي بيرمانونت يعني ضروريه ودائمه، ولكن سواء كتكون عند لاسبيس سواء كتكون عند لاغاس، وهذا الشيء غنشوفوه من بعد. سيكليك l'alternance annuelle avec une phase de reproduction sexuelle normale، يعني سيكليك يعني كتوقع مثلا مره في السنه،
او لا جوج مرات في السنه. مثلا في الخريف غيتولدوا لنا باغ بارتينوجينيز، يعني في الخريف غيعطيونا الاناث غيعطيونا اناث، اولا الاناث غيعطيونا ذكوره. يعني هذوك الاناث ما غيتدخلش معاهم الراجل وغيولدوا لنا الاولاد. ولكن في واحد الوقت من السنه مثلا في الشتاء غيعطيونا، مثلا في الشتاء غيولدوا لينا يولدوا لنا بارتينوجينيز، يعني غيولدوا لنا بلا تدخل الذكوره. ولكن في الخريف ضروري غيتدخل الذكر باش غيولدوا لنا عاوتاني. يعني كتكون سيكليك، يعني مثلا في الخريف غيولدوا لنا بالذكوره، وفي الشتاء غيولدوا لنا بلا ذكوره، غيولدوا غير العيالات بوحدهم، غيولدوا لنا دوك الوليدات عاوتاني. نفس الدوره كتوقع، يعني هنا سيكليك يعني على حسب العام، على حسب الفصول ديال العام. فاكولتاتيف يعني اختياريه سولون لي سيركونستانس. اختياريه حنا نشوفوا سميتو الحالات ديالها شنو هي. يعني حنا نشوفوا باش ما ندوخكمش بقاو الهضره بزاف، خصكم تشوفوا. دونك هنايا selon la production selon le sexe des descendants. دابا هاد لا بارتينوجينيز قلنا بان العيالات هما اللي كيولدوا لنا الدراري، وما كيتدخلش معاهم الراجل، ما كيتدخلش معاهم لو سبيرماتوزويد. وهاد الحالات هادي فيهم ثلاثه، سواء هادوك الاولاد غيكونوا كاملين اناث، سواء دوك الاولاد غيكونوا كاملين ذكوره، سواء دوك الاولاد غيكونوا فيهم الذكوره والاناث. كاينين ثلاثه الحالات. دابا en fonction du sexe des individus la parthénogénétique obtenue la parthénogenèse peut être. يعني هاد لا بارتينوجينيز تقدر تكون سميتها تيليتوك. شنو هي تيليتوك؟ si elle donne uniquement des femelles. الا كانوا هذوك لي زوفول كيعطيونا غير العيالات غنسميوها تيليتوك. الا كانوا كيعطيونا غير الذكوره غنسميوها اغينوتوك. والا كانوا كيعطيونا الذكوره والعيالات غنسميوها دوتيروتوك. هانت جوج دوتيروتوك. اوكي، عقلوا على هاد القضيه وحفظوا هاد الشيء هذا. لا بارتينوجينيز تيليتوك كونستانت. تيليتوك اي كونستانت، يعني ثابته، يعني كتنتج لنا غير العيالات وثابته. غنشوف population composée uniquement de femelles. يعني هاد لا بوبولاسيون هادي، يعني هاد لا بوبولاسيون هادي كتكوننا فقط من العيالات. هنا راه هنا عطينا في التحت ليكزومبل ليسبيس دي فازم اي دي ليزار. غنوريكم بعدا الليزار بعدا تعرفوا شنو هاو. هذا هو الليزار، وهادو لي فازم. هادو كيعطيونا غير العيالات صافي، غير العيالات، ما كيعطيوناش الذكوره نهائيا. يعني تيليتوك كونستانت ثابته، يعني كيعطيونا غير العيالات. population composée uniquement des femelles donnant de parthénogenèse des femelles. يعني كيعطيونا seulement des femelles، واصلا population uniquement composée des femelles. يعني اصلا هذيك population، هذاك المجتمع ديالهم كيتكون لينا غير من لي فيميل، غير من العيالات. وكيعطيونا عيالات، ملي كيبغيو يولدوا كيولدوا عيالات، ما عندهمش الذكوره نهائيا الا يعطيوهم السبرماتوزويد. وهذه كتسمى لا بارتينوجينيز تيليتوك كما قلنا في الاول. اون اسبيس، يعني هذه القضيه دي كتقدر توقع عند اون اسبيس، مثلا ليسبيس دي ليزار، ليسبيس دي فازم، فهمتي؟ او لا اون غاس دون اسبيس كي كومبرون ايور اون بوبولاسيون غونوكوريك. هنا غنعطيكم غير مثال، هادشي راه ما كاينش في الواقع، غير مثال. كما قلنا حنا المثال ديال الكلاب هو واحد ليسبيس، اوكي، هو واحد ليسبيس كيتسمى اسبيس دي شيان مثلا. ولكن لا غاس شنو هي هادوك الكلاب فيهم لا غاس ديال لي شيان بيرجي، فيهم لا غاس ديال بيتبول، فيهم لا غاس ديال كانيش، فيهم لا غاس ديال مالينوا، فيهم لا غاس ديال دوبرمان، فيهم لا غاس. اوكي، هنا قال لك هاد بارتينوجينيز تيليتوك تقدر تكون كتوقع عندنا ليسبيس كامل، يعني هاد الانواع ديال الكلاب كاملين، او لا كتوقع عند واحد لاغاس من ديك ليسبيس، غير واحد لاغاس وحده. مثلا لي كانيش كتوقع عندهم بارتينوجينيز تيليتوك، ولكن البيتبول والاخرين كتكون غونوكوريك. غونوكوريك شنو هو؟ يعني عندهم لي مال اي لي فيميل، يعني كتوقع عندهم تزاوج.
يعني كتكون غير راس وحده اللي فيها هاد القضيه هادي ديال بارتينوجينيز تيليتوك. هذا سولمون ان اكزومبل. اما اصلا الكلاب راهم غونوكوري كاملين. هادي عطيتكم غير اكزومبل غير باش تفهموا الفرق ما بين لاغاس وما بين لاسبيس شنو بغاو يقصدوا لنا هنايا. Donc le rétablissement de la diploïdie par l'altération de la méiose et la réabsorption du globule du premier globule polaire. وإلا ما كنتيش تفرجتي في لوفوجينيز خصك ترجع تقرا شنو هي لوفوجينيز عاد تفهم شنو هي لا غلوبول بولير بعدا باش نهضروا على لا غلوبول بولير. لو rétablissement de la diploïdie par altération de la méiose et la réabsorption du premier globule polaire. هنا اش كيوقع في هاد لا بارتينوجينيز تيليتوك ملي كتوقع لنا لا ميوز. قلنا لا ميوز كتوقع لنا ابري لا ديفيزيون ريدكسيونيل في لا فاز ديال الماتوراسيون. هذيك الجلوبول بولير ملي كتقسم لنا في لا ميوز هذيك الجلوبول بولير كتعاود تمص هذيك لا سيلول لوفول كتعاود تمصها. يعني هذيك سميتها لوفوسيت 2 كتعاود تمص ديك لا بروميير غلوبول بولير. هذه كتوقع في لا بارتينوجينيز تيليتوك وهما كاتبين هنا. يعني هذه كتوقع عندهم كلهم هادو كاع اللي عندهم بارتينوجينيز تيليتوك عندهم لو ريتابليسمون دو لا ديبلويدي. حنا قلنا بانه ملي كتولي اوفوسيت 2 كتكون فيها ان. يعني اصلا ملي كندخلوا في لا ميوز كتولي ان يعني ملي كندخلوا في لا ميوز كتولي ان والجلوب يعني اوفوسيت 2 فيها ان والجلوبول بولير فيها ان. ولكن هنا قال لك لا غياب لو ريتابليسمون دو لا ديبلويدي. يعني ديك 2 زين اللي كان في لوفوسيت 1 كانت فيها 2 زين غادي نعاودو نرجعوا لديك 2 زين. يعني هذيك لوفوسيت 2 مع ديك الجلوبول بولير غادي لوفوسيت 2 غتمص لينا ديك الجلوبول بولير ديك 1 باش مع الان ديال الجلوبول بولير مع الان ديال لوفوسيت 2 كيتجمعوا كيعطيونا 2 زين. يعني لو ريتابليسمون بوندون لا ميوز. يعني في لا ميوز كتعاود ديك لوفوسيت 2 كتمص لينا ديك الجلوبول بولير لا بروميير غلوبول بولير ما نوصلوش انهم هما لا دوزيام. لا بروميير غلوبول بولير كتمصها يعني وكتولي عندنا 2 زين. هذه كتوقع عند لا بارتينوجينيز تيليتوك. وعقلوا عليها مزيان وحاولوا هادشي تعقلوا عليه مزيان حيت سؤال بحال هذا يقدر يتحط لك يقدر يقول لك الاستاذ وقتاش كتوقع لنا لا ريابسوربسيون دو غلوبول بولير. انت خصك تقول ليه بوندون مثلا يحط لك هكا ويحط لك النقط حداها غتقول ليه سيدي بوندون لا بارتين ماشي بوندون غتقول لهم شي لي زيسبيس ابارتينوجينيز تيليتوك كونستانت. خصك تعرفها هذه باينه. وهنا عطينا لي زيكزامبل ديال لي فازم ولا غاس اسبيس ديال لي فازم. يعني لي فازم ليسبيس ديال لي فازم كاملين كتوقع عندهم. ولكن لي ليزار كتوقع غير عند واحد لاغاس. يعني عند واحد لاغاس ديال ليزار يعني غير عند واحد النوع من دوك لي ليزار حيت لي ليزار فيهم بزاف. ولكن كتوقع عند نوع واحد من هاد ليزار لا سيرتا. يعني عند النوع ديال لا سيرتا. ولكن بالنسبه لي فازم ليسبيس ديال الفازم كاملين كتوقع عندهم هاد القضيه هادي ديال بارتينوجينيز تيليتوك كما شرحنا بالنسبه للكلاب شنو هي ليسبيس وشنو هي لاغاس. يعني هنا كتوقع عند ليسبيس ديال لي فازم وعند لاغاس ديال لي ليزار. يعني ليسبيس ديال لي فازم هما هادو كتوقع عندهم كاملين او لاغاس ديال لي ليزار كتوقع عند هاد النوع بالضبط. بالنسبه للانواع الاخرين ما كتوقعش عندهم. يعني الانواع الاخرين تكون كتوقع عندهم حوايج اخرين. تكون عندهم غونوكوريك تقدر تكون عندهم بارتينوجينيز اغينوتوك تقدر تكون عندهم دوتيغوتوك. حنا ما عارفينش. حنا دابا كنقراو دابا حنا في صدد قراءه تيليتوك. هادشي اللي عندنا حنايا في الكور وهادشي فين واصلين. ندوزو لا بارتينوجينيز اغينوتوك. غادي نكملوا هاد لي بارتينوجينيز وغنحبسوا هاد لا فيديو هادي باش ما نطولوش بزاف. بارتينوجينيز اغينوتوك او فاكولتاتيف اختياريه. يعني اغينوتوك فاكولتاتيف. هنا شنو كيوقع لنا لو ديفلوبمون افيك او سون فيكونداسيون. يعني كيوقع لنا واحد لو ديفلوبمون افيك او سون فيكونداسيون. يعني سوا كانت فيكونداسيون سوا كانت فيكونداسيون سوا ما كانتش فيكونداسيون كيوقع لنا واحد لو ديفلوبمون. كاينين جوج حالات. سي فيكونداسيون
فيميل ديبلويد. يعني الا كانت عندنا لا فيكونداسيون كتعطينا مرا دوزين، يعني ان ديال سبرماتوزويد و ان ديال لوفول. ولا ما كانتش لا فيكونداسيون لو مال ا بارتير دان اوفول ابلويد، يعني الا ما تلاقاش مع يعني بالعربيه تاع العربيت انه هذاك الولد غيتولد سواء بسبرماتوزويد سواء بلا سبرماتوزويد. الا ما جاش لو سبرماتوزويد غيعطينا راجل في ان ابلويد، وإلا جا سبرماتوزويد غيعطينا فيميل دوزين. هادي باينه مفهومه عقلوا عليها شي لي بارتينوجينيز شنو هي شي بارتينوجينيتيك اغينوتوك. كتوقع عندهم هاد القضيه هادي، عندهم جوج الحالات سي فيكونداسيون اي سي با د فيكونداسيون. غنشوفوا بالنسبه لي زاباي غنشوفوا عندهم هاد الحاله هادي كتوقع عندهم. لوفوجينيز نورمال، l'ovogenèse normale, l'ovule haploïde, mais spermatogenèse altérée sans réduction chromatique. هنا بالنسبه لهاد لي بارتينوجينيز اغينوتوك، شنو قلنا اغينوتوك بعدا هما اللي كيعطيونا غير لي مال، يعني مال سون فيكونداسيون. وهنايا راه عاطينا في دوزيام في رقم جوج سي فيكوند سي با فيكونداسيون مال، يعني اللي ما كانتش فيكونداسيون غيعطيونا غير لي مال، وهذه كتسمى اغينوتوك. حيت اصلا لاغينوتوك شنو هي قلنا ملي لا فيميل ما كتوقعش لا فيكونداسيون لوفول ديالها وكتعطينا سولمون لي مال. وها هي هنا عندنا في دو سي با د فيكونداسيون عندنا المال، وإلا كانت فيكونداسيون راها فيميل. اوفوجينيز نورمال قلنا الا كانت لوفوجين، يعني الا كانت لا كرياسيون ديال ديك لوفول نورمال، يعني الا كانت لوفوجينيز عاديه نورمال لوفول ابلويد كتكون لوفول ابلويد يعني ان. مي لو سبرماتوجينيز بالنسبه للحالات ديال البارتينوجينيز اغينوتوك، لو سبرماتوجينيز يعني كيفاش كيتصاوب لنا صناعه لو سبرماتوزويد كتكون انورمال. يعني اش كيوقع فيها التيراسيون سون ريدكسيون كروماتيك، يعني دورون لا ديفيزيون ريدكسيونيل كتوقع التيراسيون ما كتوقعش ريدكسيون كروماتيك، يعني غتبقى فيه دوزين. بالعربيه تاع العربيت غتبقى فيه دوزين، يعني pas de réduction chromatique. Chez les hyménoptères, les hyménoptères c'est un groupe ديال les arthropodes. غتقراو هادشي في لا بيولوجي انيمال، وهاد لي زيمينوبتير وغادي تقراو بزاف ديال الحوايج اخرين. هذاك الشيء خصو يتحفظ، واخا غيحمقكم شويه ولكن خصكم تحفظوا، حيت داك الشيء كيتشابه بزاف، خصكم تضبطوا داك الشيء مزيان. المهم لي زيمينوبتير كاينين فيهم لي زاباي اي لي فورمي. لي فورمي هو النمل، ولي زاباي هما النحل. هاد القضيه د بارتينوجينيز اغينوتوك كتوقع عند هاد النحل وعند لي زاباي، عند النحل وعند سميتو النمل، وعند حوايج اخرين راه دارونا 3 بوين ما عارفينهمش. المهم هادشي هادو هما لي زيكزامبل اللي قرينا حنا في القسم. لا غين فيميل فيكوند لا فيميل فيكوند. لا غين هي الملكه ديال الملكه، هنا كيذكروا لنا ليكزامبل دي زاباي، الملكه ديال النحل، حيت الملكه ديال النحل هي اللي كتولد بعد الاولاد. هذه معروفه عند النحل، المملكه ديال النحل هادشي اللي عندهم. بوندون لو فول نوبسيال، شكون هو لو فول نوبسيال؟ هو ملي النحله الملكه كتخرج كطير، وكطير باش كتجمع لو سبرماتوزويد ديال الراجل. يعني بحال هذاك لو فول كيكون فيه موسم التزاوج، دورون داك الموسم التزاوج كتزاوج هي مع بزاف ديال لي مال ياك، وكتجمع داك لو سبرماتوزويد ديال دوك لي مال كاملين في لو ريسيبتاكل سيمينال عندها في واحد البلاصه، عندها واحد الخزان، عندها عندها واحد الخزان في الجسم ديالها كيجمع داك الحيوانات المنويات ديال الذكوره، وكتبقى تستخدمهم ما بين 3 سنين حتى ل5 سنين من بعد ديك التزاوج. يعني مثلا تزوجت اليوم، هذوك السبرماتوزويد اللي جمعاتو اليوم غتخدم به 3 سنين حتى ل5 سنين تقريبا، وهي كتولد به. سبحان الله العظيم، يعني كتخزنو عندها في الجسم ديالها. يعني بوندون لو فول نوبسيال لا كوبلومون افيك بليزيور مال، يعني كتتزوج مع بزاف ديال لي مال. ستوكاج دي سبرماتوزويد دون لو ريسيبتاكل سيمينال pendant 3 à 5 ans dont le conduit vers le vagin est contrôlé par un sphincter. يعني sphincter بحال قلتي
شي بحال قلتي شي لاستيك كيتشد، يعني بحال قلتي شي مصران وداك المصران فيه واحد لو ريسيبتاكل، وهذاك المصران الا شديتي، انا نقول لكم بحال مثلا الروبيني ودرتي واحد التيو، نعطيكم مثال ديال النفاخه عمرتيها بالهواء، حنا نقولوا داك الهواء هو لو سبرماتوزويد اللي كاين ونقولوا هذيك النفاخه هي لو ريسيبتاكل سيمينال، هذاك الهواء هو لو سبرماتوزويد. النفاخه الا شديتيها من الفم ديالها سديتيها ما غيخرجش لو سبرماتوزويد، ما غيخرجش الهواء، وين الا حليتيها غيخرج الهواء. هذاك السده والحله، هذاك العضو اللي كيسدو كيحل كيتسمى لو سفانكتير. اوكي، كيتسمى لو سفانكتير. يعني حنا غادي نشوفوا هادشي باغ ديتاي بلاتي باش ما نزيدش نزرب عليكم. هاد هو لوفير ديال النحله، هما دوك الجوج الفوقانيين. ها هو لو فاجان، يعني لو فاجان راكم عارفين. لو ريسيبتاكل سيمينال يعني داك هو الخزان، داك هو النفاخه اللي قلت لكم فين غيتجمع لنا السبرماتوزويد. وهنا لو سفانكتير هو داك العضله اللي كتشد، اللي كتقبض هذيك البلاصه، اللي كتسدها. لو كوندوي يعني لو كوندوي هو القناه اللي كدوز لنا داك السبرماتوزويد. يعني دابا مثلا هذاك الخط الاحمر دابا اللي دايز كيبين لنا الطريق اللي غدوز معها لوفول، يعني البيضه منين غادا تدوز. يعني هنا هاد الاسهم الزرقاء كيعنيو لك بانه هذيك لو سفانكتير غادي تسد. هما دايرين واحد جوج خطوط احمرين، يعني راه تسد. يعني الحيوانات المنويه اللي كانوا مجموعين تم ما غيتزوجوش، غادي تسد. لوفول نون فيكوندي، يعني ديك البيضه ما تكون ما دخلش معها سبرماتوزويد. يعني شنو غتعطينا؟ غتعطينا مال، ياك هادي اغينوتوك، غتعطينا مال، يعني ما دخلش سبرماتوزويد غتعطينا مال، يعني اغينوتوك. واخا زيد الثانيه، الحاله الثانيه. الى في الحاله الثانيه فالسهم الزرق داز لينا لو سبرماتوزويد وتلاقى لنا مع لوفول اللي هي الخط الاحمر. اش غيوقع؟ اوفول فيكوندي، يعني البيضه وقعت لها لا فيكونداسيون، غتعطينا فيميل. يعني كاينين هنا جوج الحالات، سوا مال ملي ما كتكونش عندنا الفيكونداسيون، سوا فيميل ملي كتكون عندنا لا فيكونداسيون. دونك هنايا شنو عندنا؟ سي لو سفانكتير كونتراكتي، يعني تسد او تشد، لوف امي اي نون فيكوندي، يعني البيضه اللي تلاحت ما غتفيكونداش، ولا انديفيديو اوبتوني ابلويد، يعني داك لو مال اللي تعطى لينا غيكون ابلويد، تكون فيه ان سول ان، حيت ما تجمعش لنا مع الان ديال سبرماتوزويد، يعني فيه غير الان ديال لوفول. يسي لي سفانكتير غولاشي، يعني هذيك العضله الا ترولاشات، يعني الا ترخات، يعني القناه غادي تبقى محلوله، يعني غيدوز سبرماتوزويد. لوف امي اي فيكوندي، يعني البيضه غادي تفيكوندا، لانديفيدو اي ديبلويد، يعني لانديفيدو غيكون فيه دوزين. بارتينوجينيز سيكليك. شنو هي لا بارتينوجينيز سيكليك؟ يعني قلنا حنايا كتوقع دوره ديال دورون لاني، يعني في خلال العام. l'alternance entre les phases parthénogénétiques et sexuées. يعني l'alternance entre les phases parthénogénétiques et sexuées، يعني كتوقع واحد l'alternance، يعني واحد التعاقب ديال لا فاز اللي هي سيكسوي وفاز واحده اخرى اللي هي بارتينوجينيتيك، اللي ما غتكونش فيها واحد التزاوج. شي لي روتيفير كتوقع عند لي روتيفير، هادو كنظن هادو سو سون دي بلانكتون. دي كروستاسي هما القشريات، مثلا سرطان البحر، كاين بزاف. المهم دي زيكزومبل كاين بزاف، ديروا في جوجل شنو هما لي كروستاسي غادي يطلعوا لكم بزاف. لي بوسرون هما هادو، يعني هادو كتوقع عندهم بارتينوجينيز سيكليك. حنا عطاونا ليكزومبل دي بوسرون. ليكزومبل دي بوسرون اش كيوقع اون هيفير؟ la survie uniquement sous forme d'œuf fécondé. كتسمى l'œuf d'hiver. يعني في الشتاء، وهادشي الله يرضي عليكم ركزوا معايا مزيان في هذه الفقره هذه باش تفهموا مزيان هذه المساله هذه. ما فهمتيهاش عاود الفيديو حتى تفهمها. شد ستيلو حداك وصور. في ليفير يعني في الشتاء le survit uniquement sous forme d'œuf fécondé, l'œuf d'hiver. يعني هذاك لاسبيس كيكون عايش على شكل بيضه مخصبه، l'œuf fécondé او l'œuf d'hiver، يعني كيعيش على شكل بيضه. هذه مفاهمين durant l'hiver، يعني في الشتاء.
ردوا معايا البال. ليكلوزيون او برانتون، الشتاء شنو اللي كيجي من وراء فصول؟ كاين الشتاء، كاين الربيع، من وراء الربيع اش كيجي؟ كيجي الصيف، من وراء الصيف كيجي الخريف. هادو هما لي سيزون اللي عندنا حنايا في العام، هادو هما الفصول اللي كاينين في السنه. يعني من وراء ليفير شنو كاين؟ لو برانتون، ليكلوزيون او برانتون. هادوك البيضات اللي كانوا عايشين لينا في ليفير في ايامات الشتاء غتوقع يتفقسوا، ليكلوزيون غيتفقسوا وغيخرجوا. وشنو غيخرجوا؟ دي فيميل فونداتريس، غيخرجوا فيهم دي فيميل. هادوك لي فيميل غيخرجوا فيهم دي فيميل فونداتريس. هادوك لي فيميل هما اللي غيعطيونا الاجيال الاخرى. Plusieurs générations successives produites par parthénogenèse télétoque pendant toute l'été. يعني قلنا pendant l'hiver la survie sous forme d'une œuf fécondée. Pendant le printemps l'éclosion de ces œufs. وعندنا واحد لي فيميل فونداتريس اللي هما اللي غيعطيونا يعني في هذاك في الربيع. هادوك لي فيميل غتوقع ليهم لا ريبرودكسيون بار بارتينوجينيز تيليتوك. يعني غيعطيونا شنو هي تيليتوك؟ غيعطيونا غير العيالات عاوتاني. اوكي، غيعطيونا العيالات سولمون العيالات، غيعطيونا دوك العيالات بوندون ليتي، حيت الربيع اش كيجيو من وراه ليتي. يعني دورون توت ليتي غيكونوا عندنا غير لي فيميل. اوكي، يعني غيكونوا غير لي فيميل. Plusieurs générations successives produites par parthénogenèse télétoque pendant toute l'été. يعني في l'été غتكون télétoque، يعني télétoque كلشي فيميل. À l'automne في الخريف l'apparition d'une génération sexupare، كتبان لنا واحد لا جينيراسيون جديده اللي فيها الرجال. فين كانت الله اعلم. انا على ما اظن ان هذيك لا جينيراسيون اللي بانت لينا جديده غتكون بانت لينا في ليكلوزيون الاولاني في ليفير، وبقاو مخبيين ولا في سبات ولا الله اعلم. لا سورفي uniquement sous forme d'œufs fécondés les œufs d'hiver. حيت هادوك البويضات اللي كانوا في ليفير اصلا الاصل ديالهم راه سيكسوي. بلاتي نكمل لكم باش ما نخربقكمش. المهم نكملوا. ا لوطون لاباريسيون دون جينيراسيون سيكسوبار، يعني كتبان لينا واحد لا جينيراسيون فيها لي مال اي لي فيميل سيكسوبار، يعني فيهم جوج ديال لي سكس. بارتينوجينيز دوتيروتوك، هي هادي بارتينوجينيز دوتيروتوك. فهاد المرحله هادي شنو كيوقع؟ غادي تسمحوا لي هنايا في لو براتون قلنا تيليتوك غيكون عندنا لي فيميل يخرجوا لنا بوندون توت ليتي، ولكن في لوطوم غتكون عندنا بارتينوجينيز دوتيروتوك، يعني لي فيميل اي لي مال. يعني هادوك لي فيميل اللي خرجوا لنا بوندون ليتي، يعني غتسمحوا لي على ديك الكلمه ديال ان لي زوم جاو لنا في ليفير. لي زوم جاو بار بارتينوجينيز دوتيروتوك، يعني جاو يعني دو هادوك لي فيميل اللي جاو لنا في الصيف هما اللي غادي يديروا بارتينوجين. يعني دوك لي زوف اللي عندهم غينتجوا لينا بلا الدخول ديال السبرماتوزويد بلا حتى شي حاجه، غير دوك لي فيميل بوحدهم غيعطيونا رجال وغيعطيونا عيالات. هذاك الشيء علاش كنسميوها دوتيروتوك، يعني كيعطيونا جوج ديال لي سكس، لي مال اي لي فيميل. هذه باينه واضحه. لانديفيدو سيكسوي مال اي فيميل، يعني كيخرجوا لنا لي مال اي لي فيميل. لا كومبلومون كيعطيونا لي زوف ديفير، كيوقع لهم اكوبلومون يعني تزاوج كيعطيونا لي زوف ديفير. هما هادوك الاولانيين. اوكي، هادي نعاودوها. اون هيفير لا سورفي uniquement sous forme، يعني في الشتاء كيكون عندنا لي زوف فيكوندي، بيضات مخصبه. هادوك البيضات غادي يتفقسوا لنا في الربيع. هادوك البيضات اللي غيتفقسوا غادي يعطيونا دي فيميل، هما لي فيميل فونداتريس، هما لي فيميل اللي غيديروا لنا هادوك لي فيميل فونداتريس، يعني هما لي فيميل اللي غينتجوا لنا الاجيال القادمه. هادوك لي فيميل
باغ بارتينوجينيز تيليتوك، يعني عبر هاد الظاهره هذه، هاد الكا اكسبسيونيل ديال بارتينوجينيز تيليتوك، يعني كي نجيو بيه سولمون لي فيميل غيعطيونا لي فيميل، غيعطيونا سولمون دي فيميل بوندون توت ليتي، يعني غيولدوا لنا العيالات بوندون توت ليتي، يعني بوندون الصيف كامل. في هذاك الصيف هادوك لي فيميل اللي تولدوا لنا في داك الصيف، هادوك لي فيميل باغ بارتينوجينيز دوتيروتوك اللي هي كتعطينا لي مال لو فيميل، قلنا بارتينوجينيز دوتيروتوك كتعطينا لي مال اي فيميل، هادوك لي فيميل اللي كانوا عندنا في الصيف غيعطيونا لي مال اي لي فيميل في هذاك في داك لوطوم، يعني في الخريف اللي من ورا الصيف. هادوك لي فيميل اللي تولدوا لنا في داك الصيف غيعطيونا دي فيميل اي دي مال، وبلا دخول لا سبيرماتوزويد لا حتى شي حاجه، بارتينوجينيز دوتيروتوك باش غيوقع هادشي هذا. هادوك لي مال لو فيميل اللي كانوا عندنا في الخريف غيتزاوجوا بيناتهم وغيعطينا البويضات ديال الشتاء، وهذه هي الدوره ديال سميتو. وهنا علاش سموها بارتينوجينيز دوتيروتوك سيكليك، يعني ماشي اوبليغاتوار وماشي فاكولتاتيف. علاش قال لك سيكليك؟ حيت كتوقع لنا مره واحده في العام، يعني مره كتوقع لنا تيليتوك، مره كتوقع لنا دوتيروتوك، ومره كتوقع سيكسوي. يعني كتوقع ماشي ديما كتوقع لنا دوتيروتوك نو، مره تيليتوك، مره دوتيروتوك، ومره سيكسوي في العام، وغدا كدور، يعني سيكليك، يعني غدا على حساب دوره. بارتينوجينيز ناتوريل chez les vertébrés, chez les dindons, يعني في بيبي كتوقع عنده هاد لا بارتينوجينيز ناتوريل، كتوقع عنده طبيعيا. Un certain pourcentage d'œufs présentent un début de développement parthénogénétique dont beaucoup avortent. يعني واحد لو بورسونتاج ديال البيضات اللي كيولد لينا هو présente un début de développement parthénogénétique dont beaucoup avortent. يعني بزاف ديال البويضات كيوقع لهم مثلا الاجهاض، كتوقع لهم الاجهاض، وواحد البورسونتاج صغير من دوك البيضات هو اللي كينجح باش انه كيعطينا وليدات بارتينوجينيز. يعني الاغلبيه ديال دوك البيضات اللي كيولد كيخسروا لنا بيضات قليله اللي كتوقع فيهم هاد لا بارتينوجينيز، وكيعطينا وليدات بلا تدخل ديال الذكر. mais un petit nombre de ces œufs dont les individus toutes déploïdes et mâles. وكيكونوا عندنا لي زانديفيدو كاملين مال، كلهم مال، وكيكونوا ديبلويد يعني فيهم دو زين، يعني بلا تدخل المراه بلا والو، كيكونوا دو زين. يعني كاينه ان التيراسيون هنايا ديورون سميتو لوفوجينيز، يعني ضروري ما تكونش التيراسيون هنايا. علاش؟ حيت لي مال ديبلويد. منين جابوا هاد لا ديبلويدي؟ حنا ما عندناش السبيرماتوزويد وهما ديبلويد، يعني كاينه ان التيراسيون ديورون لوفوجينيز، يعني كاين شي حاجه انورمال وقعت في لوفوجينيز. تقدر تكون ديك لا غيابسوربسيون دو بروميير غلوبول بولير هي اللي عطاتنا دو زين، وبقات بحال هكا دو زين. ما تدوخوش راسكم، المهم نتوما عقلوا عليها بحال هكا. ان بتيت نومبر d'œufs de ces œufs dont les individus toutes déploïdes et mâles، يعني لي زانديفيدو كاملين عنده كيخرجوا مال اي ديبلويد، يعني فيهم دو زين. لا بوليومبريوني شناهي؟ يعني هي بحال قلتي التوام، يخرجوا لنا التوام لي جومو دو نورم. سمحوا لي طولنا بزاف في هاد لا فيديو وليني ما بقى لنا والو. de normes chez certains insectes et certains mammifères les تاتو كتوقع عند نورمالمون، كتوقع نورمال عاديه عند بزاف ديال لي زانسيكت يعني الحشرات، وكتوقع عند certains mammifères يعني هما الثدييات كتوقع عندهم بزاف. ليكزومبل ديال لي تاتو هما هادو، سمحوا لي هو هذا هو لو تاتو، هو هذا كتوقع عنده بزاف. وهذه كتوقع عندهم نورمال، يعني هما اصلا عادي عندهم انهم كيولدوا التوام، عاديه عندهم، ماشي بحالنا حنا الانسان كتوقع غار، كتوقع اكسيدونتيلمون. يعني كتوقع اكسيدونتيلمون هي اكسيدون، كتوقع حادثات مره واحده، مره ديكاغار. ولكن هاد بالنسبه لي زانسيكت هاد سيغتان ماميفير مثلا بحال لي تاتو كتوقع عندهم نورمال دو نورم، يعني نورمالمون، يعني ديما كتوقع عندهم عاديه عندهم هادشي هذا.
اكسيدونتيلمون شي لوم كتوقع عنده اكسيدونتيلمون لانديفيدو دو ميم جينوم، يعني الا كان لانديفيدو جاي من لو ميم جينوم هذاك، يعني de même sexe, vrais jumeaux différentes cas selon le stade de séparation de l'embryon. يعني سواء كيكونوا عندنا دي فغي جيمو سواء دي فو جيمو. شنو هما لي فغي جيمو؟ هما ملي كيبانوا لك جوج دراري خرجوا كيتشابهوا فوتوكوبي. راه كتشوفوا هاد القضيه هادي، كتلقى العينين بحال بحال، النيف بحال بحال، الفم بحال بحال، التفكير بحال بحال، كلشي بحال بحال. هادوك الجينات ديالهم راه جايين من بيضه وحده، هذيك البيضه انقسمات وقعت لها لا فيكونداسيون، انقسمات عطاتنا جوج ديال الوليدات. هادوك كيتسموا لي فغي جيمو وبلاصه وحده. هادو هما لي فغي جيمو وهادو لي فو جيمو. Donc différentes des faux jumeaux, fécondation de plusieurs ovules, frères et sœurs nés en même temps. يعني لي فو جيمو شنو هما؟ كتكون عندنا بيضه بزاف ديال البويضات كتوقع لا فيكونداسيون ديالهم بجوج بهم. مثلا كانوا جوج ديال البيضات كتوقع لهم لا فيكونداسيون بجوج كيعطيونا دي فو جيمو. هذا كيعيش في بيضه والاخر كيعيش في بيضه. كتقدر تخرج لنا بنت ودري ولا دري ودري، ولكن الدري ما كيشبه الواحد ما كيشبه الاخر. هادو كيتسموا لي فو جيمو. وبالنسبه لي فغي جيمو كتكون بيضه وحده كتخصب بيضه وحده، وهذيك البيضه كتنقسم على جوج وكتعطينا جوج ديال الوليدات عايشين في بيضه واحده في رحم واحد، كيتسموا دي فغي جيمو. وهذه هي لا فان ديال لي زيكسيبسيون دو لا ريبرودكسيون سيكسويل. بقاتنا ان سول سميتو ان سول ديابوراما واللي هو الاخراني. ان شاء الله غادي نصاوبوا لكم في اقرب الاجل، وكنتمناو انكم تدعموني بجام. اللي ما فهم شي حاجه يخلي كومونتير، ان شاء الله غادي نجاوبكم. والله يسهل الامور والله يعاونكم وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.